اليوم كما لاحظتم كانت هناك جلسة رسمية لتنصيب السيد الوكيل العام للملك الأستاذ عبد الحق بوداود. هذه الجلسة التي حضرها كل من الأستاذة حجيبة عضو المجلس الأعلى للسلطة القضائية، ممثلة للسيد الرئيس منتدب المجلس الأعلى للسلطة القضائية الأستاذ سعيد بن صالح رئيس قطب الموارد البشرية برئاسة النيابة العامة، كما حضر السيد والي الجهة السيد رئيس الجهة والسادة المسؤولين القضائيين والسادة القضاة. بالأمس فقط ودعنا الأستاذ محمد الأغضاف ماء العينين الذي نتمنى له التوفيق في مهامه الجديدة، والآن نستقبل الأستاذ عبد الحق بوداود المعروف بطيبته وأخلاقه وكفاءته. نتمنى له التوفيق والنجاح بدائرة محكمة ستينة بالراشدية، هذه الدائرة التي أصبحت على درجة بالأهمية خاصة بعد إلحاق المحكمة الابتدائية بميدة لدائرة نفوذ هذه المحكمة. يدنا ممدودة السيد الوكيل العام للملك من أجل النهوض قطاع العدالة بالدائرة القضائية لنكون عند حسن ظن صاحب جلالة نصر الله وأيده، وشكرا لكم.